سلام everybody سلام ديكم كما يوعيلكم كما يكنيكم. Oh my god زعت أنسرايو من دي ولا زعت أني I have no idea. سكرام بتمستة خيخة من ريا إمي مثلني إمني إمني عد أني لم سوي شيء أملي. سلام ديكم حوادي كما يتوعيلو كل بستديو كما يوعيلكم ملي حازسكي حنباشا نتيلكم حنباشا الله حنباشا خمس فوتو فولتيهم guys الله حنباشا so much and كوفي لني and what else علني انجرا علني عادة علني لما عندي انجرا بعادة تكون درارنا مالتيو guys I love انجرا بعادة oh my goodness بتعني اسفوتو شو رأيكم عادتكم بتعني اسفوتو كامت أنا لا علي اسفوتو كاب سجا مالتيو سلام ديكم كم يتوعلو كل سلام دي بتتكلم اوبس بدي اسكور بدنا نرسل كل بوست دي امسح متان كترين انتهي بلعله كمتي مبدعتي سبتي زقربو نجر انتهي قبل مسيلكم مبدعتي كبلع خلق دساي بلوني حواتي معاري انتهي ندابلع خي تنصي تبلوني زفتو قالو ندابلع خرين زفتو حوات قالو سلازي أنا خا ندابلع خو يمتص مالتي مخنياتو شوهاتي لكمي شوهاتي عصوي مالتي سلازي أنا بزن دابلع خو زمتص وين دابلع خو زعل لكم شو حتى يخفت اللي حواتي معارك على يكون كنت سلذي شلل بولوني بس ما بقول مفس كل سؤال أملخ استبار خاصة قدس الدرار حابل حواتي معارك كمل لهم كي كلسو انجرا بعادس فطعم oh my goodness إذا انجرا لو ما عتزجز أخوها أخذ صبق look at this وحلل الناي لكم أبزع عدد لحانت محاريت زجز إلا من جيران يجرا كل نيرة كتو حلل انجرا أخذ صبق oh my god ناي كالوت انجرا نورمال خجزو خلوه بتعمي أبز لبي لحقي بالبقى مورادي أبين لبي يحملني ناي زي انجرا جن بتعمين أنفتو ما شلا دي أقلي أتحوصلو أي كبدا كان يكم زي مشالو أو خلو ستتلي ورد سلام دهم كم يتقنيو انتاي دا سمعهم دحواتي معاري قد اندي سمعي قد سمعي تمالي أنا سمعهم أتخوني أنسهم قدمكم سمعهم أتخونيهم تمالي كم سبي تيك توكري إلى خيدين قد سمع حواتي معاري حانت مكسيكاوت لايف آتيا كم زعنا زعلوتكم زلخو أب لايف آتيا تعللهم نيرا حجي أب لايف آتيا ندعللتهم كتصبق معاتا تقالين كتصبق قال 24 عامتين قال 23 عامتين مزلوان نيرا مكسيكاوتيا كم زي موديل كم زي ناي سوشيال ميديا انفلونسر يا مالتي بتعمي أفلتي تتصبق كامعتا تتري تتصبق كم زي أنا زعلو زلخو لايف كفيتا تعلل نيرا حجي كم زي اندا مشات يتقلقلخ اللوا مالتي اندا ميك اب اندا مشات تلو أو آتيا اندا على الاتكلام إتانا تاسرحتنيا متى ملأخت لك تبلا كم من ملأخت لا حدا ودسي ملأخت لني نعا أسل زبلك زلوس متسيخو سدي يبلا كله بدقلو تبلا دحان نسخ نتقبل يو نسخ تقبل دحان قلت له نسا تاقوال تاسرحتنيا خام كيدا أنا دحان أنا بوليسي فقيرات اللي سلازلاس نعي هابن تبلو نسخ أنو بتعمي كور سلازقوان زهية نعات أوعية يبلا نعات أوعية تبهال قوال كيد مسبلت أرقب بلوا أتلوا قولي هم تسامع زوجيه كان نجر كنتاي لايف إن داتا زاربت كم زعلنا عكم زاربكم زلخو أب لايف إن داتا زاربت imagine ذات أب زخلو هزبي أرقب بلوا أنا حجين نسد راح يكون نجري من زلو
نستراح يكون قريب من نزل حواتي معاري انتاي لهم خو مسكتلا مسموتة شعن شيء عملتاي لهم إذا سبزئة نفسي نقراني ريلهم أفتي لايف تزارب كلاسي هاتف تف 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 يعطي نيران نفسي نقراني رو بدا زخونة نقرسي كم زخونس نفسي نقراني رو تليفون تدوي لوا مساعات صوت انتاي مخانة تليفون أي نقرتن جن التليفون جن حانت لا تحانتي تقوم تفاس محازة مالت ولا أنا تناتا تيك توك قل أوت يومين كندي مليونات زاكر فولوري منيرما already مسموتت تناتا تيك توك عاتيمو تيك توك بعلم مالت دحر أب لايف كلا يدومكم اندا تزاربت أب لايف كلا محازات تحفلا حجي مس محازة خمزي بأس نيروني كمزي مشالو زخونا نقر تقايا من نيرن مس محازة مالت حجي محازة أدويلا انتاي تبلا كيف تخسدل كيف تسديدل كله تبلا مالت انت عانت كيف تسديد كله عندك قالت تبلا سها حجي كوم مس بلتا سنة مراوي صبوا أيتسمعه إذا حجي من يزعل نزله تاع أب نمشي تسرح مسارح تاملت تا أم نمشي تسرح تنيانا تاملت تستحلو حجي ولا أفت لايف كتر أخن خلنا كل حجي اللايف داونلود جيرم بوست شير جيرم ولا تاي كم زي قاعد كله مالتي حجي ند على كلا أفت لايف بتعم ستريس تسمعني كم زي جيرم تحكي بتعم بقى بتعم ستريس كده تسمع واني مالتي حجي أكندت نتنفسات تسمعوا حد جيزي هم يمثلكم حما الحركة قاعد من نخوينه نفسنا ينقرنا حد يزي نفسنا خنسمع يزلنا بتعمل مالتي حجي محازة أخو مسبلتاس بقى حراي قليلة حجي شعو معتي لهم ثلاثة جيزي ملقتي متسوا مبر سالسة تقتل زلا مالتي قدميو كان دليفر مان متسوا كاب محازة لك مالك كسدرك إجفت مسبلتا انتي سديدات الله كمزي إذا حاسمة بامبولا حاسمة عبي حاسمة كمان ريحون متخوكم حرفات لا حاسمة مالك نساء سديدات الله قال هي بعد سديدات الله تام حازة مالك بنحري قال أي جزء كم هي سديدات الله مالك مبر سالس أي جزء تقتل زلا مالك إتزجر مكان جاك مستقتلت شعوم مسكتلها إتزجر مكان جر مالك ببلان بدو إتي أماوت أنا زا سبزي أسي بلان جيرم يوم قتلهم مس موتت imagine حساب واحد أنا يزاربكم على بلايف مش لو بلايف يزاربكم على حدا سبت أوي إني نعتقبل زخاني لني وتسأل له زي تليفون كيف تعمل على تليفون كيف تعمل يزارب على مساهم بلايف سر زخاني شو already مسموتت أو إذا نبرت تسرح أول تاو إذا نبرت قول تسرح أول نتلايف أطفئتا أنا حجي أبزي حجي زخانة نجر كساجرة بزاسب زي أسي وي بتسرح تانيا فليت الله ويتا سرحت بنيا فليت الله وي بمحازة تقتيل الله كابزين حاريا مالته مغنياتو التليفون كعصو خلايلهم هو ولا حنتي ايموشنال رأتنا بقصة حسابه أنا سي أبجزا زخانة سب مساي زقمت عند حرت قتيلو جلس يبل ويكبله ويزخانة نجر بقى رياكشن جن خري أبجز أي مالك إذا سب زي أجن كم زم منم نجر زي تفتقرب لكم علىهم منم نجر كم زي تفتقرب تجلس أنا إشتي الرأي حج كم زي راح تدفع على التليفون مالك سبو حجي كامز حجي ادخل لسه كنت عيب الله مسيلكم ادخل لسه محازة أقتلها تايم زلو إتا محازة أنت تقبر نيرا إلهمكم ولا تشير زقبر وفيديوتا تقبر إتا محازة زقبرتو نقر تقبر نيرا رأي محازة إني أبوزح نقري زوتوك حواتي معاي إتا محازة زقبرتو تقبر نيرا مساخ الله مالك كدان بينك تقرا بينك تقبر أغرا بلوند تسياتو بلوند تسيتي أخا لك أي حلب استجارات مزاك أي حلب استجارات مزاك عم حازة مالك It's okay ما يبشالو ما تشنجل إلين كورو لأن جن بتعمي تنقات كم زنا بتقربتي بيت سبان قربت حو ناتا فتوتن يوم زعلوا له دحار مالتي بتعمي إسام حازة أخا عقلنا لعليك أنا أثني رو قبل عليه أو مالتي
بتعمي أتقن نيرا مالتي حجي نسد راح زي كونه خا انتاي لو مخمسكي وديا مويتا مخانا مسفلتت محازا دحرمو مالتا مالتي كم زموتت مسفلتت محازا اتي بروفايلا باربيلا شجن ايرات نسخ باربي قليات النيرات انا تا بروفايل مالت نسخ باربي قليات ايرات مسموتت ينزلو قولي خات سمع حواتي معاري أنا بتعامل حما تسميه لنا توم فاميليا بعبيو نهيوتا بعبيو نسنتا مش كنا تخد تصبق معتها بتعمي تصبق تتاقال مالتي بعبيو نسنتا كاو حالي فخا فتوتا سدرا بتعمي حزنة أنس إيماجين كمي تقبلهم ملو توم سدرا بتعمي زحزنة كمالتي حجي كابزن من تاينا نمهر كابز حواتي معاري سب زبهال اي تأمنو بليس سب تبهال اي تأمنا بفلاي دك انسي حواتي محازا زبهال اي تأمنا محازا مخان تقلالا محازا زبهال قدم تريف حواتي معاري اتي محازا قدم ابديتاتنا اذا سرح نيرو ابانا ابز نيو جنريشن محازا زبهال يلن حواتي معاري سلازي أنا قد محجي كندي يزي أكافي لكن نيري مالج زي كاب زيرو تبي كيسيكم كن أنا زكاف لكن أبايز سما كورك وديو ولا قال قم زتات زر أخو وديو كم زتات زكاف المالج سلازي كل محجي أكافي لكن نيري انتاي كن زكات المالج تفطرنا دك أنسيو أن إلنا مالج إذا حجي أن تفطراوندي أن تفطراولي نقد أن خلها نورمالي مالج زغنا سبك أن يخلي جن بتعمي حدا جنيا أبك بتعمي كاب أونو زحلة فقن إجن كساب سبت قتلي صغيرة في وقتي كنت إنك قد لا قالكن ماني قرابيخن ماني محازخن كل جزء محازايت حازا يكون انتايدا كل جزء ندققت نجارات الشلل كتب لاي بالكن ندققت نجارات ولا بتعمي أستو عالتكم كونا لنا حقتين بكري بتعمي أستو عالتكم كونا لنا كل جزء اتنقربتنا محازتنا زبلا قل زبلا بتعمي بعين عنقي بعين مرفق كل جزء شلل كيتب لحواتي معي معرك يوت كايزة تفلك أن إيه مالتي معر نفسها تحلف مالتي معر نفسها إنزقت لها هيوت كايزة حلفها مالتي سلازي شلل كنبلي بالنا كابز حجي بتعمي عابي نقر تماهرنا نكون تسفى يقبر أنا هندك زي كافي لكن أبزنها لك بزعبا محازة استزاربك أبزلا بزعبا محازة استزاربك كل جيزة تزارب مالتي قلن تايو سب أبهي وكا أباها قصاب زي متأكا تشبكر كل جيزة نعايا يمتأنني خاتسب المالتي بأكل نعاها قصاب زرحا خبركا مالتي كلها نحجي أبزن سمع زلنا دك أنسيو حتى معلتي تراخيبنا لنا بمحازتنا أي تراخيبنا اكتب لعني تخلاني أي كسلهن كخونا خلين جد كندي نجرجن بمحازكنا قال يمكن كم زخون I'm 100% sure جن حد جزء فقر دلنا تحولنا دلنا تي حبير كوخا دلنا كل جزء ولا حما عندها تسمع لنا خلو نتفقري تاين قبره نشفافنا نحنا مالتي شلل لنا نحرفه which is good كم زي قداف كتكون حداف كتكون يقربها عليك كتكون تصبغي جن كبزح جن أو ينزح حواتي معري كبزح أو ينزحو تزيك أتلقى تاي قبرها وشقوط غيرن تزيك أتلقى تاي قبرها سم غيرن أتلقى حواتي وسم غيرن تزيك أتلقى يتسأل لها بزح نجار يزولو تعلم مالتي سلازي be very careful زي أنا إذا حفتنا حاجة بالتعامل بزح تمرتيات مهرنا بعلاقة موتا يتخلنا بفتسم تأمر لايف آتيا نعدا ليبر لكلا توتيا أمو تسرحتنيا زجر مكان جاك تسرحتنيا ويدو تبل ولا حنت دمتي تسمعن ويا يلا قال يلا بس تاي تعبي الوا خير أمو تسرحتنيا خير ويدو تبل ويا بلتن نعا هندبت تزخونا نيرو سم سموتكا هندبت تزخون نيرو ويمبلت ويبقى قلم تفكر نيرو إذا سبزي أجن ويا بلا قليلا بسايلنت كله مريض دحان كم زلو كيدا أطفئ أتخم زاير أبغى زخونة sadness دي زخونة reaction دي زخونة sympathy دي زخونة بخيار دي أي تراين normal كم زي على خيرها نتا لايف كم زي كيرات فيها imagine حج حسو حجز اتسوي زبل انتايو محازة مستعسر رحتنيا مسكولن كينن تسمامي عن قتيلنا يزبل اتزقتال خمانيو عركا زنبري ناتا اكس بوي فريند زنبرا مالتي بناتا اكس بوي فريند يتقتيلا
ስለዚ እንታ ኸብል ካልእ ነገር ክዛረበላ ደልየ ዘለኹ ኣሕዋትየ ማዕረይ ዋላ ኣፍቶም ናትክን ኤክስ ቦይፍሬንድ ኤክስ ሃዝበንድ ገለ ዝበሃሉ እንድሕር ተፈላሊኽን ኣሕዋትየ ማዕረይ ኩሉ ነገር ብሰላማዊ መገዲ ክኸውን ኣሎ እዘን ትጨቃጨቃ ኣነ ሕጂ ኣብዚኣ ክበክን ደለዩ ዘለኹ ምዛ ናይ ሓፍትና ምዛ ኣጋጢሙ ዘሎ መሲልክን እንታይ መሲልክን ኣሎ ኣብዚ ሎሚ ግዜ ምክርኻር ኣየዋፅን ኣሕዋትየ ማዕረይ እንድሕር ዘይጥዕምክን ወይ ዝኾነ ነገር እንድሕር ተቢልኩም ዘይምክርኻር ምክርኻር ምስ ሰብኡትካ ምክርኻር ድዩ ምስ ኣዕሩኽትካ ምክርኻር ድዩ ኣብ መቕተልቲ ከም ዘብፅሐካ ትፈልጣ ዶ ምክንያቱ ናይ ሎሚ ሰብ ዝኾነ ዓይነት ንእሽተይ ዝኾነ ኣርግመት ክፃወር ኣይክእልን ንእሽተይ ዝኾነ ምጭቅጫቅ ዝኾነ ነገር ክፃወር ኣይክእልን ብፍላይ ደቂ ተባዕትዮ ማለት እዩ ብፍላይ እዚአን ብጣዕሚ በቃ ንሰብኡት ክንትመላለሶም ብዘረባ ማለት እዩ ንሰብኡት ክንትመላለሶም ድዩ ንሰብኡት ክንትጠርፎኦም ድዩ ኣፍኦም ትምልሳሎም ድዩ ገለ ክጥንቅቕ ኣለክን ኣሕዋትየ ማዕረይ ብጣዕሚ ክጥንቅቕ ኣለክን ንምንታይ እዞም ሰባት እዚኦም ሓሪቆም ምክንያቱ ኩሉ ነገር ምስ ተወድኦም ኣብ ሕርቃን ስለ ዘለዉ ዝገብርዎ ነገር ኣይፈልጡን እዮም ወይ ከምዚ ፕላን ገይሮም ክቐትሉ ክንኽእል እዮም I'm very serious guys I'm very serious ክነግረክን እንታይ ገደሽክን ዝኾነ ነገር ዘየሰማምዕ ድዩ ዘለክን ብሕውነት ብፍቕሪ ትፈላለያ ጫውጫው ኣየድልን ኣሕዋትየ ማዕረይ በዓል ንሕና ብፍቕሪ ኢና ተባይስና ብፍቕሪ ኣብኣ ከለኻ ሸተት ትብል እንተደኣ ዘየለ እንድሕር ትመላለስ ኮንካ እንድሕር ትፈኻኸር ኮንካ ፅናሕዶ ፅንሕዶ ትበሃል እንድሕር ኮንካ እሞ ንስኽን ኣዋልድ ኮንክን ፅናሕ ከርየካ ዶ ዝሕግዱ ከምዚ እኳ ገለ ክገብረልካ ድዩ ገለ እንድሕር ኢልክንኦም ሓሪቆም ጠረብ ከብልኹን ይኽእል እዮም ሽዑ እንታይ ክንገብራ ሂወትክን ትስእና ማለት እዩ እዛ ሰብ እዚኣ ኸ ዝኾነ ፍሕፍሕ ስለ ዝነበራ እዩ ማለት እዩ ቅነ ጥራሕ ኣይመስለኒ ዝኾነ ፍሕፍሕ ዝኾነ ፈኸራስ ነይርዋ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ካብዚ ብጣዕሚ ዓብ ነገር ኢና ንምሃር ማለት እዩ እንድሕር ዘይተሰማሚዕክን ድዩ ወይ መሓዛኽ እንድያ ወይ ገለ ከም ገለ ኣክት እንድሕር ኣርያ ብሰላማዊ መገዲ ሸለል በሎ ኣሕዋትየ ማዕረይ ብሰላማዊ ንዓኻ ንክጥዕመካ ሰላም ትገብር ማለት ተደኣ ዘየለ እቲ ዓለም ብጣዕሚ እንዳኽፈእ ስለ ዝኸይድ ዘሎ ማለት ኣብ ምትህልላኽ እንድሕር በፂሕኻ መጠትታል ኣሎ ኣብ ኩቱርቅን እንድሕር ሓደ ሰብ ብጣዕሚ ኩቱርቅን ዝቐንዕልካ ምዃኑ እንድሕር ፈሊጥካ ክትገብሮ ኣለካ ትርሖ ክጥርሒ ዘለካ ብፍቕሪ ማለት እዩ ተደኣ ዘየለ ቅንኢ ኣብ ሕማቕ ነገር እዩ ዘብፅሕ ማለት ስለዚ እንታይ ክብለክን ይደላ ፕሊዝ ተጠንቀቓ መሓዛ ብፍላይ ንኣሽቱ ኣሕዋትና ብሕጂ ትጉብዛ ዘለኽን ማለት እዩ መሓዙ ተይልክን ትሕዘአን ደቂ ኣንስትዮ ክትጥንቀቓ ክትክእላ ኣለክን ስድሪ ኣይትኸይዳ ወይ ኣይተምስያ ንዘይተኣምንአን ደቂ ኣንስትዮ ኣይተምስያ ንዘይተኣምንአን ደቂ ኣንስትዮ ናብ ዝኾነ ነገር ኣይትኸይዳ ፕሊዝ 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 ክብለክን ይደሊ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ እዩ ነዚኣ ሓፍትና ሕጂ ቀኒአና ላይንኩ ቀኒኦም ላዮም ኩሎም ማለት እዩ ቀቲሎማ ዘለዉ ኣብዚ ዓለም እዚ እንድሕር ፅብቕቲ እንድሕር ኮንካ ወይ ሰብ ካብኡ ትፅብቕ እንድሕር ኮንካ ሓደ ወዲ ሰብ ወይ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ካብኣ ወይ ካብኡ ትፅብቕ እንድሕር ኮንካ ከማን ኣወዳትስ ብፅባቐ ዶ ብቕንኢ ብዙሕ ኣይክሳይጎ ኣዋልድና መንቀኛታት ማለት እዩ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ እንድሕር ታመሓዛኣ ካብኣ ትፅብቕ ምዃና እንድሕር ፈሊጣ ብጣዕሚ እያ ትቐንአላ ማለት እዩ ካብ ቅንኢ ዝተበገሰ ከዓ እንታይ ሕማቕ ትሓስበላ ሰብ ኢንጀነራል ካብኡ ክትፅብቕ እንድሕር ርኢካ ፅቡቅ ኮንካ ክርኤካ ይደልዩ ግን ካብኡ ክትፅብቕ ግን ኣይደልየካን ሳክሰስፉል ኮንካ ክርኤካ ይደልዩ ግን ካብኡ ንላዕሊ ኮንካ ግን ክርኤካ ኣይደልን ስለዚ እዚ ኢንክሉድን ኣሕዋትና ማለት ኢንክሉድን ኣሕዋትና ፋሚሊናትና ማለት ከይተረፉ ንዕዖም እውን ኣብኡ እትዎም ስለዚ እንታይ ክንገብር ኣለና ኩሉ ግዜ ትናትና ሰራውንዲን ኩሉ ግዜ ፕሮቴክት ክንገብሮ ክንክእል ኣለና የማንና ፀጋምና መን ምሳና ይነብር ከመይ ሪኣክት ይገብሩ ከመይ ክንሕጎስ ከለና ከመይ ሪኣክት ይገብሩ ዝኾነ ነገር ክንዕወት ከለና ከመይ ሪኣክት ይገብሩ ወይ ክንሓዝን ከለና ከመይ ሪኣክት ይገብሩ እዚ ፔይን ኣተንሽን ክንገብር ኣለና ብጣዕሚ ማለት እዩ ስለዚ I hope እዚ ነገር ዝኾነ ነገር ምሂርና ክኸውን ተስፋ ይገብር ፕሊዝ be careful be extra careful ኣሕዋትየ ማዕረይ thank you so much for listening ፅባሕ ይረሓፍትኩም ብካልእ ፕሮግራም ክሳብ ትምለሰኩም ብሰላሙ ብሩኽ ለይቲ ብሩኽ መዓልቲ ብሩኽ ቅነ ባይ ባይ